السعال المستمر قد يحميك من الإصابة بنوبة قلبية. منشور منتشر بين الناس على وسائل التواصل الاجتماعي، خلاصته إنك إذا كنت في طريق لوحدك وأصبت فجأة بنوبة قلبية فبإمكانك تعمل لنفسك إنعاش قلبي رئوي CPR عن طريق السعال المتكرر والمستمر. طبعا هذا الكلام عاري عن الصحة تماما وتم نفيه من جمعية القلب الأمريكية وغيرها من المؤسسات المعنية بهذا الأمر، وسأضع لكم الروابط أسفل الفيديو. والحل في مثل هذه الحالات إنك تطلب المساعدة بأي طريقة وتحاول الوصول إلى أقرب مستشفى بأسرع وقت.